الفريق الاخضر معنا، يتفضلوا مشكورين تحت تصفيقاتكم. الفريق الاصفر تحت تصفيقاتكم bien sûr، تفضلوا. الاناث اليوم ضد الذكور. احنا نربحوا. قولي والله. والله غير. قوليها لهم. اليوم احنا نربحوا. اول ما يبدا به الحاج هو الصفا والمروة. متأكد. قولي والله. 100%. 100%. المناخ السائد في الجزائر هو المناخ الاستوائي. يلا هذه قريتوها. خطأ. يلا خليها يلا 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 يلا. 9.99. كانت خاصتها 0.10 باش تقفلت 10. تسمى هذه تحطمكم اليوم. سيبيريا. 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 اكدين ولا غير؟ متأكدين. شا غادي نقول لكم؟ شا غادي نقول لكم؟ إجابة صحيحة. برافو. جوكر، نستعمل جوكر. نحبسوا هنا. قال لك الفريق الأخضر رايحين يلغوا الإجابة هذه ونحوا لكم النقطة. سمارت جيل، نهار الجمعة 6:04 العشية على شروق تيفي.